ليها فوائد عظيمة معروفة عند جداتنا وأمهاتنا، والمثل بيقول ما تموت الحرة وبيتها مرة. دي المرة أو زي ما معروفة عندنا هنا في مصر بمر البطارخ. أغلب الناس عارفاها وبتتباع عند العطارين، ولكن لازم نعرف إنها من الأدوية اللي لازم نستخدمها بأصول وما نستخدمهاش بطريقة عشوائية. بتستخدم لعلاج جميع الالتهابات اللي في الجسم، الالتهابات التنفسية والهضمية والتناسلية، وكمان التهابات البشرة والجروح. نجهز المرة للاستخدام. بيكفي ان انت تاخدي معلقة واحدة بس من المرة، تبدأي تغسلي المعلقة دي من الأتربة، وبعد كده بتحطيها في برطمان وبتصبي عليها المية الدافية وبتحفظيها في التلاجة لحين الاستخدام. طريقة استخدام المرة في علاج الالتهابات الهضمية: في حالة وجود مغص أو إسهال لا قدر الله أو سوء هضم، ناخد مقدار معلقة أكل من المرة أو نص فنجان قهوة منها وبتتشرب بعد الأكل.